ومعي في البلاطو فضيلة الشيخ شمس الدين الجزائري. فضيلة الشيخ، أهلا بك. أهلا سيدي. إذا كما تابعنا في هذا الموضوع، الحمد لله وعي كبير لدى كل الجزائريين وكذلك عند جل الشباب الجزائري ربما بالمخططات الدنيئة ضد الجزائر. الجزائر الحمد لله اللي تنعم بنعمة هي من أفضل النعم على الإنسان، نعمة الأمن ربما، وكما قلتها قبل قليل المسلم كيس فطن والجزائري الحمد لله كيس فطن من كل هذه المخططات. أنا اللي حب نذكر هؤلاء الشباب اللي راهم استجبوا لنداءات الفيسبوك، يعني ناس مجهولة لا نعرفها أين هي ولا المواقع نتاعها ولا داخل الوطن ولا خارج الوطن، يدير نداء للشباب بحجة غلاء الأسعار. باباك وجدك كان يقول وعقدنا العزم أن تحيا الجزائر، عاهد ربي باش تحيا الجزائر، ممنوع تموت، ممنوع تتحرق. يعني نروح نحرق أنا أغلى شيء عندي اللي هو الجزائر من أجل غلاء الأسعار. وهذه غلاء الأسعار ما يناضلش من أجلها الشباب في الطرقات. لما يروح يحرق رودة في الشارع وش يصير؟ غلاء الأسعار. غلاء الأسعار تناقشها النقابات، تناقشها الجمعيات، تناقشها الأحزاب، تناقشها الحكومة. أين هذه النقابات؟ علاه خليتوا النقاش للشارع؟ الشاب في الشارع ما يعرفش مسكين، دخل الفيسبوك قالوا له ما راكش راجل وكما تحرقش روضة في الحومة، رايح يحرق روضة في الحومة خاطر ما عندوش خدمة. ولكن أنا ننبه هؤلاء الشباب والله الذي لا إله إلا هو، غير الناس لا يطبعكم للتخريب، هم أكبر المخربين اللي ما يحبوش للجزائر الاستقرار ولا الهدوء. هذه الأسعار هي قضايا اقتصادية، قضايا علمية. النقابات وين راهي باش تناقش؟ هما اللي لازم يخبطوا يدهم مع الحكومة. يعني راني حاب موضوع غلاء الأسعار نخلوه للقنوات القانونية الرسمية. العلماء في المساجد، الأئمة في المنابر، لازم يبانوا اليوم، تدعيوا الشعب للتهدئة، لأن الأمن والأمان أغلى من غلاء الأسعار. الجزائر أغلى من غلاء الأسعار. أنا على جال كيلو عدس ولا كيلو بنان اللي ولا يسوى 52,000 نروح نحرق الجزائر. شوف اسمع جيدا، جاءوا الصحابة للنبي عليه الصلاة والسلام اشتكاوا له غلاء الأسعار، ما راحوا خربوا، ما راحوا حرقوا الرد، ما راحوا داروا فتنة، اشتكاوا له غلاء الأسعار. واش قال لهم؟ اسمع يا شعب مسلم، قال لهم أرخصوها بالترك، أرخصوها بالترك. راهي غالية البنان ما تشريهاش، أرخصوها بالترك. هذا هو المنهج الإسلامي في تخفيض الأسعار. أما أني نخرج نخرب بلادي ومن بعد الصحافة العالمية تجعل من الحبة قبة، ومن بعد حابين يجيبوا لنا ربيع جديد بعد ما طفى الربيع في دول كثيرة من العالم، حابين يعاودوا يجيبوه للجزائر عن طريق الشباب الصغير يصدق الفيسبوك. والله الذي لا إله إلا هو، أنا اليوم انتحي للرجال والنساء اللي راهم ملؤوا الفيسبوك بالنداء إلى التهدئة والنداء إلى الأمن والنداء إلى وحدة الوطن. ما كاش فينا واحد يفرح وشاب جزائري يدخل في فتنة ويروح في مواجهة الأمة وفي ظنه مسكين كما قالوا له، كما رماوه على راسه باللي زعما بهذه الطريقة سيتغير الوضع الاقتصادي والاجتماعي. أنا أدعو النقابات باش تدخل على الخط، ما تخلوش المسألة هذه لعواطف الناس، لمشاعر الشارع. الناس لا تعرف كيف تجيب الحقوق نتاعها. نعم الحالة راهي غالية، رانا نقولوا أنا نشكو يا حكومة رانا مضرورين، ولكن ما نحرقوش بلادنا على جل العدس واللوبيا. في هذه النقطة ربما فضيلة الشيخ لا يجوز التعرض لممتلكات الغير وللغير. نعم، سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو آخر خطبة دارها قال: ألا إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم حرام عليكم كحرمة يومكم هذا. وأنا راكم تعرفوني، الله يشهد، أنا ما نشدش العصا من الوسط، ما راني مع الحكومة ولا راني مع الشعب، ولكن راني ضد التخريب. شدوا ولادكم، ما تخلوهمش يلعبوا بالجزائر. قادر الناس يطبعوهم، واحد يجيب نيه زعما يقول لك انا نغلق الطريق، ومن بعد يلتفوا حول الجمهور، ومن بعد تولي ثورة شعبيه، ومن بعد يجي النيطو ونولوا في مشاكل كبيرة. هذه المسالة على العلماء ان يتحدثوا، وعلى النقابات ان تتكلم، وعلى الاحزاب ما تروحش تخبى. ماشي تجوا لينا في وقت الانتخابات باش ننتخبوا عليكم، ونهار الجزائر تكون تشحال تتخباو وما تبانوش. الا ان دماءكم واموالكم واعراضكم حرام عليكم كحرمة يومكم هذا في بلدكم هذا. لا يجوز لاي مسلم يروح الواحد تاجر يغلق له الحانوت، يروحوا يحقروا هذوك اصحاب الحوانت الضعفاء الفقراء المساكين اللي عايش هو ومرته ولاده من الحانوت نتاعو. واما البارونات الكبيرة اللي راهي تحرق في الجزائر ساكتين عليها ولا يعرفها احد. شكرا جزيلا لك فضيلة. ادعو الناس الى التهدئه، انا حاب نكمل باش ربي يشهد عليا. انا ندعيكم الى الهدوء والى التهدئه، ما تخلوا اي انسان يخرب. ماهيش وظيفة الامن، ماشي وظيفة الشرطي وحده يروح يزقي على الشباب. ايما انسان عنده كلمة في هذا البلد يروح يتدخل. الوالدين لازم يزقيوا على اولادهم، عسوهم وين يروحوا، واسم المواقع الفيسبوكيه اللي راهم يدخلوا. تحيا الجزائر، وعاقدنا العزم أن تحيا الجزائر ولن تموت إن شاء الله. إن شاء الله، ويجب أن نشكر الله على هذه النعمة. الحمد لله، الحمد لله، سيتغلب صوت العقل. نعم، تنعم بها الجزائر وهي نعمة الأمن، وندعو الله كما دعاه سيدنا إبراهيم عليه السلام، رب يجعل هذا البلد آمنا. شكرا جزيلا. شكرا جزيلا.